طيب استاذ رغد، الحين دورنا نسألك. ايه والله استنوني. طيب، السؤال الاول، كم كان معدلك في الثانوية؟ عادي اخمن؟ يلا خمن خمن. اتوقع يعني على اللي قاعد اشوفه 72. لا. كم؟ طلعت من الثانوية 95 من 100. الله. ودشيت هندسة وكنت راح ادخل الدكتوراه، لكن امي وقفتني. لا، يمكن انت مو دارسه عدل. لا، دارسة عدل، انا كنت 59. already ما كنت اطلع من البيت، بس كنت ادرس. حتى شفتوا الرياضيات احفظها حفظ نسخ. لما جبت 100% من الرياضيات. طيب، 7 8 كم؟ 7 8. يوم تكبس. okay لحظة، 42. صح عليك، برافو، جايبه 2 من 100 شكله. 42 صدق؟ 56، 56 رغد. اه okay. هذه نسبتك. لا لا، والله العظيم ان انا بالثانوية كنت حيل ادرس الكتاب، يعني حتى ما كان عندي تليفون لهذه الدرجة، ما ابي تليفون، ابي بس كتاب. كلنا ما كان عندنا تليفون. لا، انا كان عندي تليفون بس. شكرا لك، طيحت على الحفرة، شكرا لك. كان عندي تليفون بس خربان. ايه، خربان. ويا اللي.